معنا ان شاء الله اليوم في مطعم عابر سبيل للاتحاد الوطني للصحفيين والاعلاميين الجزائريين، راهم موفقين ان شاء الله لحد الان في هذه المبادرة. اليوم عندنا باذن الله عندنا شربه فريك، شربه فريك ان شاء الله، هاي باللحم بقري automatiquement، ربي ان شاء الله عنابه، شربه عنابه ان شاء الله. deuxième plat عندنا ان شاء الله عندنا سباغيتي راهي سيما وشفناها هي، وعندنا automatiquement la sauce تاعها راهي قاعدة توجد ان شاء الله. و comme entrée encore عندنا une salade préparée ان شاء الله راهي موجودة ان شاء الله. وعندنا les boissons، عندنا مشروبات، عندنا سعيدة، وعندنا هايبونه ان شاء الله مناطق. قداه كل يوم؟ قداه كل يوم. العدد الاول نهار premier jour وصلنا ل 300 نفار، deuxième jour بدات تطلع، البارح deuxième jour 400، والبارح وصلنا ل 500، قريب 550 بارة. هي محموله؟ ديما زايد، ديما زايد. لا محموله. محموله كاملة، محموله. يهزوها من هنا، يهزوها من هنا ان شاء الله محموله. عندنا اللي نوجدوها احنا للناس اللي ما عندهمش les boîtes، والناس اللي عندهم les boîtes رانا نعطيهم في الباطه تاعهم ان شاء الله. وبربي ان شاء الله الناس الكل تدي ان شاء الله. وشنو العدد ماشي ويزيد العدد، وحنا رانا نديروا المجهودات ان شاء الله باه نوفيو الناس الكل ان شاء الله باذن الله.